يا هلا وغلا، شرفنا اليوم احمد رحيم. يا هلا وغلا احمد رحيم، كيف الحال؟ احمد رحيم. احمد رحيم، يا مرحبا. غالي كذا ولا كذا الاسم؟ غالي. الله يرحم والديك. مبطين عنك ولد الحين انا انسان جايكم جوعان. ادري انك انسان، ادري في حد قال انك مرات يلحقني. إيه. جوعان، العشاء حاطينه قدام، ما تغرفون ليه؟ ما بنصور بس. ليش ما ليه طيب؟ تعذيب نفسي. تدري كم صدق استخدمت تعذيب النفسي؟ والله جوعان من اليوم من ساعة. تبغى تاكل؟ صدم قريب علي. فيه كذا موضوع ودي ادردش انا وياك فيه، يعني اذا عندك مجال. تصور انت؟ لا اتروش. يا صور. يا سلام. تصور انت، يعني ما تدري الجوال ذا كله قدام وجهك. ما ادري انت ماسك، تقول ماسك مسدس ها؟ لا ما عليك، ترى الجوالات في الوقت الحالي الكاميرات عبر من مسدس، ودك مسدس يذبحك ولا كاميرا تستفزك سنين، صح ولا لا؟ لا يعني لازم الانسان يكون وش لسانه. اي طيب حصانك. حصانك. توجع الحصان يتوطى. تصونه صانك، تخونه خانك. حلو. صبحكم الله بالخير، يلا حيهم، يا مرحبا ومسهلا. شرفونا اليوم اخوان شمة، ارحب ورحيب. ارحب حيران. ارحب ناصر. جيبكم من انت جاك. خير تصور؟ لا. ريزة ما يوم جاوهم ساكتين، تفكرون في بعض كانوا في حلم. تقول يا مسعود علومك امورك زينة يا رجل، ترى ازداد حاول انك يعني ما تكثرها معه. من هم؟ ابو ناصر. تلفزيون. ايه ابو ناصر من جي انت شوف لنا حمراء كان هربيانه. من ابو ناصر. ابو ناصر. ايه راح يا ابو رحيم. ما يبقيك شغلك؟ اخبار ما شرى. طيب متى يشرح؟ مرحبا ومسهلا، هلا بقران. انا بقران، انا مشهور. مشهور؟ اي بالله مشهور، اي بالله مشهور. انا بسألك سؤال، شو اسمه السكبه هذي؟ ولد ولد جاب العصا. انت تسرق السيارات، يسرق السيارات ويشرب، ابشر تراه يشرب السجاير بعد، يسرق. إيه. سلام يا رجال. والله حييك. شلون؟ يا مرحبا، شلونك يا بقران؟ ما تروحتوا؟ ما اسبقك. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله بقران. انت اخر مرة لعبت اللعبة ذي مسعود؟ كم؟ 10 سنين. رحنا ولا.